نازل game وال server كله خليجي. تعالوا سمعوا قائد الطيارة شلون قام يهايط على العراقيين. اخلي الماجده العراقية تنزل ب5 ريال الشارع. السعودية. اسمعني اسمعني، انت اللي جاي تهايط، اذا انت قد هياطك خليك بنهاية ال game. وهنا نزلت من ال mood، قلت بكة اواجهه. اقعد حبه عليه من باش. هذا قائد الطيارة. شباب، فضلا وليس امرا، اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. هذا سوى بال server حرقه حراق.